عندهم، وقف قدامهم نزيل، وقف. عليكي مثل هاي. يلا كده. ابو هنا انا بقول بتعرفي ترجم تركي؟ اتفرج على مسلسل تركي، قال بقول ارفع ايده، نزل ايده. قعد. بدي فتش البيكاب عم يعطي. شباب بتصور. خلاص هلا بيسقوا لك سماعة. انا ما ببعت، بس هيك الي هدولي. فهمت؟ لك ان شاء الله انا بقى. هلا بيصدقوا بيجي. تعطيني اياها نسخة. اخذ هويته راح شوف اسمه. مزبوط، طلع الورقة بالبيكاب صارت. ما؟ بيكاب عنده كمبيوتر صغير طلع الاسم. او ليك عنده ورقة ما هو كمبيوتر. عم قلك. عم بيطلعوا بالورقة. عندهم ما ورقة لستة. يا محمد، أوف. دفتر كامل. لعم 10 صفحات. من البلوش عم يقلب فيه. ما؟ يا ابو الله. كم صفحة؟ 10 صفحات فيه. ليكون تفاصيل ووجهه وصورته، ليكون هيك. بجوز والله. كل صفحة واحد. لك شو ايش بقول لك عبودي حمودي؟ لا تهبلني. يعني بحطوا صوته كمان انه تكون. اسماء بس. الصفحات في سوريا. هلا خليك بيعتقلوا بالليل. اي ابشع. لا بالليل بفوتوا على الدور، بيكسروا الباب وبفوتوا. هاد جيش ما؟ جيش ما هو. كان يعمل. طلي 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 اصلع اجى مرتب. مين هو المرتب هذا الكلب؟ بس لا، بس كمان شايل بارودي. بس ما هو لابس لبس جيش. اجى زلمه معه قلابي. ما هو شايل بارودي هذا المرتب؟ هذاك الثاني؟ ايه ما هو لابس جيش كمان بابا. هيك بابا. لا والله لابس جيش يا بابا. هيك هاد بابا. هذا ابوه. هذا الزلمه ابو السياره. كتب له ورقة وأعطاه إياها عشان يقدر يمرق. شو عم هذا كان بنغازي؟ هذا كسموس. ليش مرتب؟ لازم ما يخاف، ما هن بيقولوا بشار الأسد. اقسم بالله هذا ابن كاظم، تذكرت جسمه عندك القتل. والله لو ابن كاظم لحد تاني تعرف شو؟ ها؟ يظهر حاله لكل العالم. ايه ايه. ابن كاظم هذا، بس هيك القتل لا نفرق خبي وجوه. حسين حاج تحكي. عم نتفرج كلياتنا عم نشوف. شايفين واكثر منك، انت ما شايف شيء. ليش ما شايف شيء؟ ركض وبرك وعمل.